السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم بنبدأ نكمل سلسلة التأسيس اللي بدأناها. طبعا أنا اتكلمت قبل كده وقلت إن الهدف من الفيديوهات اللي بعملها هو تأسيس الطلاب في مرحلة ما قبل التعليم الأساسي في اللغة الإنجليزية. طيب، تأسيس الأطفال أنا طبعا قلت أول مهارة هبدأ بيها هي مهارة الريدنج والرايتنج. بعد كده في الفيديوهات القادمة برضو هيكون في تركيز إن شاء الله على السبيكينج وإن إزاي الطالب يعبر عن نفسه باللغة الإنجليزية بطريقة صحيحة. بس طبعا أهم مهارتين عندي في تأسيس أي طفل هو الريدنج والرايتنج. أي لغة عندي بتتكون من مجموعة من المهارات يجب أن يكتسبها الطفل. اتكلمت إنه عندي 4 مهارات: reading, writing, listening, speaking. طيب أنا هبدأ أركز اليوم على مهارة الريدنج، يبقى تركيزي في فيديوهات اليوم على الريدنج. طيب قبل ما أبدأ في درس اليوم طبعا لازم قبل أي حاجة قبل أي مبدأ في تأسيس أي أصوات أو معرفة أي حروف أو معرفة أي شيء، لازم قبل أي حاجة الطفل يدرك ما هو الصوت. يعني ايه ما هو الصوت؟ يعني لازم قبل ما الطفل ان انا مثلا اخده على طول كده واقول له ده اسم الحرف كذا وصوته كذا، لازم الاول يدرك معنى صوت الحرف. يعني ايه يدرك معنى صوت الحرف؟ يعني يبقى عارف ان لما اجي اقول له صوت الحرف ده صوت حرف الجي جه، يبقى عارف يعني ايه صوت. طيب ازاي هيدرك معنى الاصوات؟ عن طريق الليسننج، ان انا اخليه يستمع كتير، يستمع بقى سواء لسونجز او لسونجز اوف ذا ليترز، ان هو يسمع كتير عن لاغاني مثلا عن الحروف. قبل اي حاجه ان هو بس يردد، لو حتى هيردد وهو مش فاهم ايه ده مش مشكله، المهم ان هو ايه يسمع كتير. طيب بعد ما الطفل سمع هبدأ أول حاجة بعد ما يستمع للسونجز المختلفة عن الليترز، هبدأ بتحفيظه للحروف وأصواتها. طيب مش شرط أبدا إن أنا لما أجي أبدأ بمعرفة الحروف إن أنا أبدأها بالترتيب، عادي جدا. يعني ممكن الطفل يعرفها بالترتيب وممكن إن أنا أبدأها بدون ترتيب خالص، كما هفعل اليوم إن شاء الله. زي إن أنا اليوم هبدأ بتدريس الفاولز، هبدأ بتدريس الفاولز. طبعا الطفل مش هقعد أقول له إن ده اسمها فاولز ودي اسمها consonants أو هكذا، لا، أنا الطفل على طول هبدأ أقول له إن هذا الحرف اسمه كذا وصوته كذا بدون معرفة إن ده فاول أو consonant، ده هيلخبط الطفل. طيب يبقى يجب ان الطفل الاول حاجة هنعرف الفاولز. طبعا عارفين انه في اللغة الانجليزية بتتكون من 5 حروف او 5 letters or 5 vowels، 5 اصوات متحركة. طيب ايه هما ال5 اصوات متحركة دول؟ لازم ال5 اصوات نعرف اسم كل حرف وصوته. طيب قبل ما أبدأ بمعرفة أي حاجة let's listen to this song. هنبدأ نستمع إلى أغنية عن الحروف المتحركة وأصواتها، ويجب أن الطفل يستمع ويكرر الاستماع للأغنية دي. أوكي؟ طيب بعد ما سمعنا الأغنية هنبدأ اليوم نعرف إنه we have 5 letters، يعني أنا عندي 5 vowels، 5 vowel letters or 5 sounds. طب إيه هما؟ number 1 أول حاجة خالص A capital A small، يبقى أول sound عندي أو أول letter this letter is A capital A small، يبقى يجب الطفل يعرف إن ده A capital وده A small وإن الحرف ليه شكلين. يبقى أول حاجة الطفل هيعرفها، يعرف إن الحرف ليه شكلين. إيه كمان؟ طيب لازم يعرف الساوند، لازم يعرف النيم. طيب what's the name of this letter؟ This is letter A. This is letter A، يبقى اسم هذا الحرف A. What's the sound of this letter؟ What's the sound of this letter؟ The sound is طيب اتعلمت طبعا او قلنا قبل كده ان كل ساوند بيكون ليه اكشن. طيب ازاي اعرف الاكشن بتاع الساوند؟ طبعا لازم اربط الصوت باكشن. بنكمل الفاولز، يبقى the first vowel is letter A. letter A.
capital A small a. يبقى دلوقتي الطفل عرف اسم وشكل الحرف، وعرف ان الحرف ليه شكلين lower case و upper case. طيب دلوقتي بعد كده هنبدأ نعرف ايه the sound of this letter. The sound of this letter is a. So what's the sound of this letter? like لما يكون معانا بيضتين كده وبنفقشهم فبتعمل صوت الايه كأني بفقش بيضتين كده واعمل يبقى حرف الاي بيعمل صوت The sound of letter E is A. Like pen, pen. Like red, يبقى عندي كلمة ايه اللي فيها صوت كلمة pen و red. طيب letter A زي sound زي كلمة bag يبقى الطفل عرف ان الحرف اللي في النص ده صوته عشان لما يجي يقرأ الكلمة ما يقرأهاش بالاسم، يقرأها بالصوت فيقول bag. طيب the third vowel is I capital I small. طيب what's the sound of this letter? The sound of letter I is وكأنك بتكسر كده فتقول The sound of letter I is like 10 10 like fin fin يبقى حرف الاي هنا انا ما قرأتهاش فاين، انا قرأتها فين. يبقى يجب ان الطفل يعرف ان حرف الاي ده صوته عشان لما بعد ما يكون عرف ان شاء الله وخلصنا الحروف ونيجي نبدأ في قراءة كلمات هيكون عارف صوت الاف وصوت الاي وصوت الان، فهيجي يستهجى الكلمة هيقولها فين. طيب بعد كده letter U. رابع صوت متحرك عندي هو اليو. طيب U capital U small يبقى the name of this letter is U. يبقى اسم الحرف اسم الحرف U. طيب صوته بقى؟ صوت الحرف The last letter is letter O. uppercase O, lowercase O, or capital O, small o. يبقى the name of this letter is O. The sound of this letter is O. طيب ايه الاكشن بتاع الاو؟ زي ما نكون كده اللي هو turn on and turn off the lights. بتفتحي وتقفلي النور كده. الحركة بتاعت فتح وقفل النور دي بيفتكرها الطفل